وهذه أيضا عناصر استراتيجية هنا للعناصر الصحية. أيضا هنا بالنسبة للخريطة، عناصر الخرائط، فقد عملنا خريطة لكل الأحياء والقطاعات، وبإمكاننا أن نختار أي منطقة جغرافية في باكستان ونختار الحملة، ومن ثم نختار الهدف من ذلك يعني الذي يظهر معنا هنا. ممكن مثلا على سبيل المثال كبيانات التغطية، أو وهي تعتمد أيضا على مثلا على الهدف، ليست ظاهرة هنا في هذه المنطقة، ولكنها تظهر لنا بعض المناطق، مختلف المناطق المغطاة هنا ونطاقها ومدى نطاقها. كل هذه ممكن أن تكون متوفرة بطريقة سهلة. كل هذه عن حملة البوليو على المستوى الوطني، والعناصر ومختلف العناصر ومدى رصدها ومراقبتها عن طريق الفرق الجوالة أو أنظمة الموبايل، وحتى تكون في يدينا في الأوقات الطارئة متى ما احتجناها. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا.